صباح الخير، اتمنى تكونوا كويسين وانتوا بتشوفوني دلوقتي. النهارده هوريكم ازاي تعملوا كيكه المج القمر دي في الميكرويف في دقيقتين 2 بس. كيكه بتتعمل على السريع وفي نفس الوقت طريه وجوسي وغرقانه شوكولاته وطعمها حلو قوي. حاجه كده بتنفع جدا مع اللي عاوزين ياكلوا حاجه حلوه من غير مجهود وفي اسرع وقت. كمان هنعمل لها صوص شوكولاته سهل بمكونين 2 بس. يلا بينا نبدأ الفيديو. في الوصفة دي لازم نستعمل مج كبير لأن الكيكة بتنتفخ وحجمها بيكون الضعف. أنا استعملت مج الشوربة ده، لو ما عندكيش مج كبير ممكن تقسمي الخليط على مجين. أول حاجة هنحتاجها بيضة كيوت كده زي دي. هنحط البيضة في المج وننزل عليها ب3 معالق كبار من الحليب، معلقتين كبار من أي زيت نباتي، رشة فانيليا سايلة أو أي نوع عندك. هنقلبهم مع بعض كويس قوي، وبعدين هنضيف عليهم 3 معالق كبار من السكر و4 معالق كبار من النسكويك. هنقلبهم كويس جدا لحد ما يختلطوا ببعض. اول ما يتخلطوا كويس هنزل عليهم ب4 معالق كبار من الدقيق. انا استعملت النوع ده من دقيق الكيك، بس انتي ممكن تستعملي اي نوع موجود عندك. وهنقلب كويس جدا لحد ما الدقيق يختلط بباقي المكونات. ده كده بيكون شكل الخليط بتاعي في الاخر. انا كمان زودت عليه معلقه كبيره من الشوكليت شيبس، بس دي اختياريه، عايزه زوديها مش عاوزه خلاص، بس انا بحب قوي الشوكليت شيبس مع الكيك. هنقلب بس الشوكليت شيبس كده مع الخليط، وبعدين بدخلها الميكرويف على اعلى درجه حراره لمده دقيقتين 2 بس. انا عايزه الكيكه تطلع طريه وما تكونش ناشفه ابدا من جوه. وده كده شكل الكيكة اول ما خرجتها من الميكرويف. شايفين حجمها تضاعف ازاي مع اننا ما استعملناش فيها بيكنج باودر؟ عشان كده قلتلكوا لازم نستعمل مج كبير. هختبرها بخلة واشوفها استوت من جوه ولا لا. تمام كده استوت. هسيبها بقى تبرد على جنب عشان احضر لها صوص الشوكولاتة. عشان اعمل الصوص هحتاج معلقتين كبار من النسكويك وعليهم معلقة كبيرة من الحليب، وبس كده. هقلبهم مع بعض كويس قوي لحد ما يديني صوص شوكولاتة ناعم وحلو جدا. حطيت الصوص على الكيك وكمان زينتها بشوية شوكليت شيبس، وزينتها كمان بفراولاية. الكيك طالعة طرية جدا من جوه، ما تصدقيش ابدا ان دي كيك معمولة في الميكرويف، غرقانة شوكولاتة وطعمها لذيذ كأنك بتاكلي قطعة جاتوه بالظبط. والاحلى من ده كله ان هي ما خدتش وقت نهائي. جربوها واتمنى ان هي تعجبكم. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. اشوفكم في فيديو جديد على خير يا رب ان شاء الله. هتوحشوني جدا. باي باي.